بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين في درس جديدة من قناة تيسير الرحمن الرحيم. اليوم راح ندخلو في الانتربريتاسيون تاع لو. أول حاجة راح نقراوها هي لا كاليتي من قناة تيسير الرحمن الرحيم. بون نجيو هنا رابيل صغير برك كنا الانتربريتاسيون راح نخدمو بهذا البلان. أول حاجة في هذا البلان هي لا كاليتي، هو عنوان الدرس تاعنا. المرة الجاية الفريكونس، الريتم، لونبي إلى آخره حتى نكملو. بون لا كاليتي أول حاجة راح ندرسو فيها هما ثلاث حوايج. أول حاجة هو ليطالوناج، تسمى كي تقرا كي تجي الورقة تاع السي جي تاعك راح دير لانتربريتاسيون. أول حاجة تشوف لا كاليتي. لا كاليتي فيها تروا كي شغل تروا فاز. أول حاجة هي تشوفها عندك هي ليطالوناج، تسمى تراقب ليطالوناج تاعك في الورقة تاعك تاع السي جي صحيح مو صحيح. الثانية تشوف إذا عندك هنا انفيرسيون تاع لي زيليكترود اسك عكستوهم ولا لا. والثالثة هي لي ارتيفاكت. كيما عرفناهم في الفيديو تاع لي ديريفي لا ما قرنا شويه على لي ارتيفاكت. قلنا قاعدة هذيك با ديسكريبسيون كي يكون عندنا السي تاعنا بارازيتي، هما لي ارتيفاكت. هذا هو بارازيتي قرينا عليه شويه. بون نبداو. اول حاجه تاعنا هي ليطالوناج. نجيو نراقبو ليطالوناج. نكبرو هاي الورقه تاع لو سي تاعنا. ليطالوناج اول حاجه تقرا فيها تشوف لي دي تاعك اسك كومبلي ولا موش كومبلي. تقرا لي ليد. اول حاجه هو تراقب اسماء نيم تاع لي ليد تاعك ولا لي ديريفاسيون بلونغري دي 3 دي 1 دي 2 دي 1 المهم الى اخره. ثاني حاجه هي تشوف السرعه تاعك سبيد اند امبليتيود انفورماسيون. تشوف هنا تقرا لتحت سبيد تاعك اسك لي طالوناج تاعك في لي فالور ستوندار اللي كنا عرفناهم في لو بابي. رانا درنا فيديو سميناه لو بابي فيه القرايه هذيك كل تسمى قريناهم. زعما مكلا نبغي نعاودوهم راكم قريتوهم. تزيد لو ليد ديفيزيون ماركور، تسمى هاد الماركور باش يحبس كل ديريفاسيون راهي تحبس. مثال عندك ها افيال تبدا منا تخلص هنا، في دو يبدا منا يخلص هنا، وتزيد تشوف لو كاليبراج ماركر. ها لو كاليبراج ماركر هذا هو. كملنا تسمى كي شغل كملنا لو سيجي تاعك. درنا لي ديريفاسيون كلها خرجنا لو كاليبراج. نكملو نجيو هنا. بون نجيو العنصر الثاني هو تاع لانفيرسيون دي زيليكترون. قادر تصراك انفيرسيون دي زيليكترون. كيف تعرف لو سيجي تاعك راهو كي تونريجيسترا لي زيليكترود راهم نورمال ولا تعاكسين انفيرسي. شوف كي يكون لو سيجي تاعك ريفيرسي. هي قبل ما نقراو لانفيرسيون لازم نروحو نورمال شوف كيف يخرج لنا كوراكت او سي جي. توجور كاين دي زوند نعرفوهم. عندنا مثلا لو كومبلكس كياراس يكون في دي ان يكون بوزيتيف. لا لوند ار بوزيتيف. عندنا فلافيير لوند دو بي تكون نيجاتيف. هاي كيما هنا هاي نيجاتيف تكون هابطة. تسمى هادو كي شغل دي كاركتير باش نعرفو لو سيجي تاعنا كوراكت معندناش انفيرسيون ديال الكترود. وكي يكون عندنا انفيرسيون ديال الكترود العكس. عندنا لوند ار راهي نيجاتيف في الاي، و لوند دو بي راهي بوزيتيف ما تبانش بصح راهي بوزيتيف في لافيير. تسمى هنا صرنا انفيرسيون دي زيليكترود. هادو تسمى كي شغل يزيد تقدروا هنا تكومباريو. هنا عندنا انفيرسيون دي الكترون اللي هو غلط، وهنا هذا هو الصحيح. نكملو نجيو لعنوان صغير اللي هو اسمو لي ارتيفاكت. كي شغل اخطاء تاع التسجيل. كي تجي تسجل يصرى خطأ في الآلة ولا في الشخص ولا. نجيو بعض لي ارتيفاكت كيما هنا في الاول. هذا عندنا بارازيتي كيما هذا. نجيو الاول هو هذا كيجي مخرخش هكا ما يتقراش.
ما تقدر لا تفرق بين اون دو بي لا كومبلكس كياراش كيما هنا. هذا اسمه بارازيتي، راهو امبيرميابل. هذا في لي زارتيفاكت قادر يصرى. نجيو دوزيام ارتيفاكت. دوزيام ارتيفاكت هنا قادر تكون هنا يقولك هنا بارازيتي، قادر يكون هنا، ولا كاينه حاجه هنا خليوها مع الاخر ونقولوها لكم، حاولوا تخمموا فيها. شو ساهل، عطولنا شو يجي طالع هابط، هو نورمالمون يجي خط مستقيم قد كد. هذو التمسخيرات تاع الهابطة مكانش. ارتيفاكت. نكملو، نجيو هنا. هذا او سي جي، وراه المشكلة هنا هاو ساعدك هنا، قالك ميسيد ليت داتا، يقولك ضياع ولا فقدان تاع لو فيكات. لو فيكات مكانش معلومات في الفيكات، كي شغل ارتيفاكت، كي شغل تسمى ليد كات موش يسجل، كاين مشكل تسمى متقدرش حتى تقراه. نجيو ارتيفاكت اخرى. بارازيتي، ما تقدر لا تفرق بين كياراش لا اونت بي. بارازيتي بارازيتي بارازيتي، ما تقدر تفرق اي اونت لا كونفكس كياراش لا اونت بي لا الاخرى. نجيو العنوان. نجيو هنا عنوان صغير تاع لي زارتيفاكت. لي زارتيفاكت واش هما لي زارتيفاكت؟ لي ارتيفاكت دو لو سي جي. Si veut rencontrer des anomalies électriques qui veut sembler atypiquement ou qui ne s'accordent pas avec l'état clinique du patient. يقولنا قادر نلتقي ب anomalie électrique، تسمى كي شغل anomalie électrique، تسمى حوايج أخطاء في الكهربائية تاع القلب وماهيش تطابق مع ليطا تاع لو باسيون تاع المريض تاعنا. تسمى لقينا انومالي الكتريك بصح ملقيناش تطابق مع الحالة تاع المريض نتاعنا. واش ندير؟ اون فا envisager toujours la possibilité de la présence des artefacts provoqués. تسمى قادر نلقاو لي زارتيفاكت من انواع هذا. اول حاجه عندنا قادر يكون امبلاسمون انكوراكت دي زيليكترود، قادر يكون لي زيليكترود تاعنا راهم لومبلاسمون تاعهم انكوراكت. عندنا الثانية قادر تكون لي انترفيرونس الكتريك اكسترن. لي انترفيرونس الكتريك اكسترن تسمى واحد كيجي يسجل لو او سي جي تاعو، راكم تنحيولو نسروالو الصوار، تنحيولو السناسل، تنحيولو عماك هادوك شغل حوايج تاع الطاقة يأثرو على الكهربائية كي نجيو نسجلو. هادو هما. ولا مثلا يكون الحديد، على سرير تاع حديد ما تصلحش سرير تاع حديد ديرلو تاع لو سي جي، ما تصلحش. هادو هما العناصر اللي تأثر على الكهربائية. اني طوناج انكوريكت كيما شفنا في الاولى، رانا اللي اول حاجه عرفناها في لاكاليتي لي طوناج تاع السرعه قد ما تكونش كوريكت. عندنا ان فيتاس دو ديرولمون دو بابي انكوريكت، كيف لي موفمون دو باسيون، لو باسيون تاعك يتحرك. خي قلنا عرفنا في الفيديو اللي فات، مش هذا اللي فات الاول من هذا، من لي برينسيپ، قلنا كيفاه لي كونديسيون دو لونجسترمون دان سي جي، وعرفنا وشي هما. لازم يكون لو باسيون تاعو ديكوبيتيج دورسال اكسيتيرا اكسيتيرا، رانا عرفناه في الفيديو اللي فات. تسمى قبل من هذا بارتي تاع لي برينسيپ d'interprétation مش l'interprétation. Les exemples de chacun نجيو هنا des exemples de chacun de ces situations sont évoqués dans la page suivante. دوكا راح نديرو des exemples. بون قبل ما نروحو لي زيكزامبل نجيو هنا تسمى هادي مليحة. هل تعلم savez-vous ne jamais accorder de confiance excessive à un enregistrement unique, en particulier lorsque le résultat ne concorde pas avec les constatations cliniques. يقولك ما نديروش الامان في ان سول او سي جي. تسمى كي نجيو المرة تاعنا نديرو لو او سي جي، تسمى هذاك ماهوش لو سي جي تاعو، بيسك قادر يكون غلط.
من لي زارتيفاكت قادر كيما تصرا حاجة منعرفوهاش عليها كي تروح للسيرفيس تاع كارديو يقولك لو سي جي اي لوسكيلطاسيون راهي بي كوتيديان، تسمى جوج مرات، مرة ديرها في الصباح ومرة ديرها في العشية. لو سي جي هذه هي المراقبة تاعك المريض نتاعك. نجيو هنا ne pas hésiter à répéter l'enregistrement si l'on connaît la présence des artefacts. هنا واش يقولك لا تتردد تعاود تسجل لو سي جي تاعك إذا اشتبهت بوجود ان ارتيفاكت. نكملو نجيو لي زيكزامبل تاعنا اللي كنا نهضرو عليهم. قالنا دي زيكزامبل دو شاكان دي سيتياسيون سوغا ايبوزي دون لا باج سويفون. رانا جينا لا باج سويفون. اول حاجه لومبلاسمون انكوراكت دي زيليكترود. كي يكون عندنا لومبلاسمون تاع لي زيليكترود تاعنا ماهوش صحيح، واش نلقاو؟ لا ميزون بلاس كوراكت دي زيليكترود ا ايتي ديكري او شابيتر 1. المهم رانا عرفناه درنا واحد الفيديو سمو تاع لي زيليكترود تاع لي ديريفاسيون، عرفنا كيف يتركبوا. Elle est relativement facile par inadvertance d'interférer deux électrodes, et ceci particulièrement courant avec les électrodes des membres. La figure montre le sujet enregistré par avoir l'interférence des électrodes des deux bras. Les anomalies sont parfois un peu plus subtiles, mais il faut toujours penser à l'inversion des électrodes en présence d'une inversion des complexes. Voilà. بون دوك نشوفو لا فيغور تاعنا اللي تبين لنا لي كومبلكس انفيرسي. بون هاي ليماج تاعنا، بصح مادام الفيديو تاعنا راهو قريب 12 دقيقة ان شاء الله نكملو في البارتي الجاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اذا كان اي خطأ ولا فنرجعو التعليق ولا صحونا ولا